ارواح يا لالا ارواح، يعني زدت جيت راها تلفت لك هاد الايامات، لقيتيها من الطياب ولا من التنظيف، ما لقيتي وقت لا الحفاظه. الايامات هذه راح تهبلي على بالي بيك، انني هبلت وخلصت دفعتك وار. نقول اخويتي شهدي واستغفري واللي كاتبها ربي تلحق. سمعتي؟ انت ديري لي عليك والباقي على ربي. تهلاي في روحك وتهلاي في اعصابك وردي بالك راكي تجيبيها في صحتك. راني نوصي ونعاود، صحتك ثم صحتك ثم صحتك ثم صحتك. حاولي تخدمي خدمتك على بكري، ديري وقت للقرايه، حاولي تنصحيهم، حاولي تفهميهم، حاولي ديري الشيء اللي تقدري عليه. بصح الشيء اللي فوق جهدك واللي يهلك لك صحتك ما كان لاه، راكي ما راحش تغيري القدر. الشيء اللي كتبه لهم ربي راح يلحق. سمعتي؟ راكي تقطعي عروق راسك وتجيبيها في صحتك، راكي تولي تهضري وحدك. اني وصيت ولقد اعذر من انذر. ونزيد نوصيك على واحد الحويجه قبل ما نبدا في الفيديو. شعرك ليه مخليته مشعشط وواقف في السماء؟ نوضي يا مشطيه ولميه بال bandeau، ولا اختي ليسيه وطلقيه، هذا خليه يطيح يسبسب على كتافك. ليه راكي قتله روحك عليه؟ ليه اخوتي ليه؟ الدنيا يفاضة، الدنيا يفاضة وشباب هذا فترة ويعدي. درك تعزوزي وغميه بك الفولاره. هيا نرجعوا للروتين. كيما شفتوا بديت لكم الفيديو بهذيك الاجواء، ايا مارشا ايا. المهم حبيت هيك نغير لكم الاجواء كل مرة كيفاش نبداو الفيديو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، يا يهبل يهبل يهبل. ديروا j'aime، اشتراك في قنواتي كامل تحت الفيديو، وكثروا لي التعليقات وكثروا لي التحفيز. هيا درك نقولوا صباح الخير والخمير والنوار والازهار. واش احوالكم يا واش مدايرين يا زاهية لكم ولا راكم كشردين؟ يا ونوضي يا مشطي شعيراتك، نوضي نوضي. هما ما يديو غير اللي كتب لهم ربي، وانت يا ثاني مستحيل راح تغير القدر حبيبتي. المهم تهلاي في روحك، انا نوصي ونعاود، انا خاطيه باه ما تقولوش ما لقيناش اللي ينصحنا. اما اليوم كي نضت بعد ما فطرت، من بعد سمعت هذاك يعيط ايا مارشا، قلت والله لا نسجلوا للبنات خلي يضحكوا شوي والله العظيم. ايا رحت سجلت شوية ومن بعد جيت لهنا. اكيد شوفوا نضت بكل نشاط وحيوية، درت sport، دوشت، فطرت، وش هي ما حبيتش كل يوم نعاود لكم نفس المقاطع باش هكا ما تملوش، نحب ننوع لكم. هيا سيدي يا البنات شوفوا بكل نشاط وحيوية، بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا كيما هكا بعد هكا وكثر. هي حقا حبيت نسقسيكم نتوما لاه ما ديروش j'aime؟ نجي القناة تاع سمسومه نقول لكم لاه ما ديروليش اخياني j'aime. نجي للقناة هذه تاع يومياتي البسيطة في الريف نقول لكم علاه يا لاه ما ديروش في ال j'aime. الناس اللي قاعدة تتفرج وما ديرش ال j'aime انا اطالبكم بتفسير، فسروها لي خيتي. لكن ما كيش معجبه مش حابة ديري اعجاب قولي مانيش معجبه، بصح انا تبني مادام تتفرجي حبيبتي الفيديوهات الكل وتبعي الفيديوهات الكل وتبعيني في القنوات الكل معناتها راكي معجبه. اما حبوبتي ما تحشميش، ديري لي هذاك ال j'aime وتعلمي تعلقي حتى انتي، على الاقل بداي الساحة جمجميلي ايامات كي تمشي يدك على ال j'aime من بعد علقي. اما ذوك الناس العسل اللي يعلقوا لي في كل فيديو و j'aime في كل فيديو ويعاونوني بال partage ويعاونوني بكل شيء يقدروا عليه ويعطوني من وقتهم ويعلقوا لي اكثر من 10 تعليقات، واش نقول لكم؟ الله يعطيكم حتى يرضيكم، الله ان شاء الله يحبب خلقه فيكم، الله يغنيكم الله يغنيكم الله يغنيكم الله يغنيكم. واش نقول لكم يا البنات، ربي يعيشكم وربي يخليكم ليا. هيا نبداو ملف الروتين يا شومي، يقرب 4 دقائق وحنا مازلنا نشكروا في بعضانا. المهم ديروا j'aime بالزربه وارواحوا. قلت لكم بعد ما فطرت وكل شيء وهذاك النشاط اللي حكيت لكم عليه جيت لهنا نبل الكسرة. اليوم راح نبل الكسرة من هذاك السميد اللي صورته لكم الجديد اللي جابه لي الزوج الكريم. المرة هذه جاب لي شريفه، قلت اني نبل فيها ونعجن، وقاعدة نقول ما نعرف الكسرة تاع اليوم تخرج شريفه ولا عفيفة. ملفه بالسميد هذاك البنات تاع واش يقولوا لويا فكروني فيه، لا اله الا الله محمد رسول الله. شرفه مطاحن سيدي ابراهيم هي. سامحوني بالك عندي اكثر، بالك قريب عام ولا فايت العام وانا غير ما طاحن شرفه سيدي ابراهيم، شرفه سيدي ابراهيم. بصح واش نقول لكم، ساهل في العجين، الكسرة تاعو تجي تهبل، ما يتعبكش، ما يلفطش، ما ينورش، ما يزهرش. يا اختي واش نقول لك، بسم الله ما شاء الله. هذاك السميد شرفه سيدي ابراهيم، وزيد بيض يخرج للمقروض، للبال، كسره براج، للرفيس. يا اختي واش درت به، كلش سفنج، كلش تاعو جاي يهبل. بصح هذا الشرفة هذه الخبزة تاعو الاولى. اول مرة نخبز منه. الحاجة الاولى اللي remarquيتها جاي سمر، باش ما نقولوش على النعمة تاع ربي سميد كحل، جاي سمر البنات، ماشي كيما الاخر جاي بيض. السميد تاع الشرفة بيض ناير، هذايا البنات جا سمر شوية، هاكو déjà ويبان هنا كيفاه مداير. حكمتها بليتها وعجنتها يا اختي، ونحكمها داك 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 داك، هنا لهيه هنا لهيه، ارواحي روحي منا ليه، حتى رجعتها رطبه وجبتها غطيتها بال sachet ولا كيس بلاستيكي، المهم كما حبيتو، وغطيتها هنا بالطرشونه هذه تاع الميمه الله يرحمها وينعمها ان شاء الله يا رب، ويرحم والديكم يا البنات ويرحم موتاكم. ومن بعد جيت لهنا على خاطر هنا من كنت نبل في الكسرة، انا قافزه profitيت، حطيت قبل البطاطا تتغلى، غليت البطاطا وخليت طابت، خليتها بردت، رحت بليت الكسرة وعجنتها، ورجعت للبطاطا تاعي قشرتها ودرت لها كعبه بصله قصيتها وشوية طماطم وشوية سلطة تاع الريش والخيار، الله يبارك جات كيما نقولوا مربعه. بصح نسيت ما حطيت لهاش الزيتون يا خياتي، هاو الزيتون قدامي راكم تشوفوا فيه، نسيت ما حطيتوش. هذه راني سخفت عليها، كان واحد المتابعة هذاك النهار في ال live قالت لي ياني يا بعد السكت كود، قالت لي ياني طيبت البطاطا سلطة، من ثم وهي في بالي. هذا وين كنت يومياتي البسيطة في الريف. وش رايكم؟ المهم ضربت فيها التبصيل الله الله تاع الحوته تاع امي صبوحه الله يرحمها، ورحت قلت لكم ثاني اسمعوا الصوت. رجعت غسلت الماء، دوك تشوفوا اني حطيتها هنا تبرد مليحة غير باردة، malgré قراجمي يوجعوني وانا يا اختي ما هدانيش ربي. السلطة بطاطا ما تتكلش سخونة، السلطة بطاطا تتكل باردة شوي. حطيتها في الفريجيدير قلت خليها تبرد شوية، ومن بعد انا واش رحت الريف على بالي هذا يجي حتى في المدن، ماشي في المدن في les villages يعني على بالكم ديما يتلموا. المهم جيت نطلع عليكم ولما عندي طيبت كيما هذه البرمة اللي طيبت فيها البطاطا، نطلع عليكم على الصباح. واش راكم واش حوالكم؟ على بالي راكم حايرين واش طيبوا الغدا ولا خبيت المقطع هذا. كاين اللي طيبوا بكرو بكري الفحلات، كاين اللي مازالوا. المهم حبيبه قلبي وحيرة واش طيبي، قلت لكم مالا بطاطا سلطة الطبق ولا الوصفة ولا الاكلة اللي مات عليها اغلبية الجزائريين. تخمر سلطة باردة الاغلبية يقولوا تخمر. اليوم راهي سخانه، احنا اختي في فاميلتنا نقولوا تطلع الكسرة سلطة باردة مع كسره سخونة ومقرشه في راحتها، وانا نروح نغسل هذوك المعنات الحكم ونخبيهم باش تبقى ال potager نظيفة. ركزوا لي تبقى ال potager نظيفة، لا حتى ال potager نظيفة. abonnez في قناتي وتدخلوا في باقي الفيديوهات، الله يبارك تحسي بالراحة النفسية والابديه. لا عادت ال potager تاعكم مخلطه كاملة وموسخه والقرابج مطيشه والمغارف والفراش وما على باليش انا والقشور وكعبه بطاطا وكعبه بصل وما على باليش انا ومغرفه وصحن ليها، هذيك تسمى ولات كارثة. فهمتش لاه المقطع هذا طول ما حبش يفض، اي خلاص وفض هنا. المهم حبوباتي هالكسره تاعي هاني نعتها لكم هنا قاعدة تخمر، وانا جيت للماعن درت رغوه الله الله، الاول شليتها من ناحية المطعم، ومن بعد درت الرغوه هذه وجيت نغسلها. يا لماعن يا لماعن يا لماعن يا كيتي كيتي وكيتهم، الا بغاو يفضوا ولا بغاو يقلوا يا البنات، راني انا نقص وهم يزيدوا، انا نقص وهم يزيدوا. خيتي حط فيهم ربي البركة ولا واش؟ المهم حبوباتي انا نحب ديما نشارك معاكم هكا التحفيز، نشارك معاكم كيما نقولوا واش ندير في نهاري، نحب نضحك معاكم، نحب نضحككم، نحب نكون قريبه ليكم، نحب تكونوا قراب ليا، راكم تعرفوا السمسومه تاعكم. جيت نحل زعما القناة هذه تاع اليوم تاع عذرينها نسيت اسمها، روتيني البسيط في الريف. هيا روتيني البسيط في الريف. جيت نحل القناة هذه قلت استنى نشوف المتابعات يجيوني ولا ما يجيونيش، قلت خلي نحي الاسم تاع سمسومه هذا خلاص، قلت نحي مش قرجمتي ياي في حال، قلت نحي سمسومه هذه طراه ونحي التعاون هذا اللي داروا اليوتيوب، ونشوف ترى متابعاتي يلحقوا عليا ولا لا، يجيوني ولا لا، يفرحوني ولا لا، نشوف ترى القيمة تاعي في قلوبهم قداه تسوى. يا يما الحنانه ربي يخليكم ليا وربي يبقي عليكم الستر وربي يبعد عليكم العين. واش نقول لكم، نقرا التعاليق ونضحك، واحدة نقول لها او ما تذكريش الاسم، ما تذكرش زعما ما تذكرش الاسم تاع سمسومه في القناة تاع روتينيه البسيط في الريف، ما تذكرش زعما الاسم تاع سمسومه، حبيت زعما تبقى القناة هكاك خلاص واني نقابر انا مش قليله، راني نقابر شكون جات وشكون ما جات، شكون علقت شكون ما علقتش، شكون دعمتني شكون ما، شكون حبتني وشكون طلت عليا وشكون خلتني في الدار الجديدة وحدي. ايا مالا وحده تقول لي ايه معليش معليش، مرة تقول لي اني نسيت اني نسيت، اه c'est bon كي فهمت ما تذكرش الاسم ما تذكرش الاسم. بعد قالت لي ايه معليش، زاد علقت زوج تعليقات ولا ثلاثة، من بعد قالت لي او سامحيني يا سمسومه اني نسيت. ايه قتلتني بالضحك قتلتني بالضحك والله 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 يا اخي ما لزيتونيش باه نحلف وما قلتوليش احلف يا سمسوم، اقسم بالله العظيم غير احبكم في الله الذي شنو نقول لكم البنات، نحبكم في الله يا اختي، راني مربي عليكم الكبده والطيحال، مانيش حابة نقول غير نوقه ذي بينات الكبده خيتي والطيحال، راني نموت عليكم، ربي يخليكم ليا، ربي يبقي عليكم الستر، ربي يطيب عشرتنا. شفتوا والله الهضرة الحلوة ما حسيناش بالماعن كيفاش تغسلوا، قولوا انتم حسيتوا بانا والله ما حسيت بيهم. ها خيتي هاني غسلت الماعن، مسحت ال potager، عاود رجعتها نهار كامل وانا هازه هذا الشليقه، قالوا جزيريه هالشليقه هذه ونمسح منه نعاود منه نحك من اغسليها وعاودي حكي منها اغسليها وامسحي منها. خيتي خدمة المراة خدمة المراة باه ما نقولوش هضره خلاف. ومن بعد وجدت درت واسيم، قلت بالك ما ياكليش البطاطا سلطة، تعرفوا الذري يتمشركوا ويتشرطوا ويديروا. هيا قلت خلي نوضي يا سمسومه زيدي قشري له زوج كعبات بطاطا ولا ثلاثة وقليهم. هذه الكسرونه اللي حكيت لكم عليها واحد النهار، شفاو شاركت معاكم هذه الكسرونات الثلاثة اللي شريت البنات، علقتهم يا اخي شفتوني وانا معلقتهم فوق ال potager داري، تعرفوها وتعرفكم يا خالتي. واحد النهار surtout هذه هي الكبيرة فيهم، واحد النهار سمعت قربيع جيت نطلقتها طاحت، بقى غير ذرعها معلق والله العظيم. فهمتش انا كانوا ملصقينها بالشينغوم ولا كيفاه. ايا خالتي ولات كي عاد ال quantité تاع البطاطا قليله، حطيتها قلت خلي نقلي فيها البطاطا، نغلي فيها نطيب فيها tisane. L'essentiel اني نستنى يجي هذاك البرايجي اللي يعيط زعما هذاك اللي يخدم الكسارن المكسرين، لا لا مش الكسار، يخدم المقله اللي طار دراحه والكسرونه اللي طار دراحه والبرمه اللي طار دراحه، يركبهم. قلت كي يجي نمدها له يخدمها وفرات يعاود يركب لي دراع تاعها sinon جديدة كما على بالكم بيها. المهم ومن بعد جيت هنا زيد كملت البطاطا ديك خيتي الله يبارك، خمسة وخموس عليا، خمسة وخموس عليا وعليكم، خموس وجبريل خيتي، كل صباع بصنعة كل ظفر بصنعة ماشي غير كل صباع. هيا كي كملت البطاطا قليتها وحطيتها لهيكا، جيت لهنا جيت ندير البطاطا الحق ما درت لهاش العظام، خاطر مازال ما وسيم ما جاش وما جابليش العظام، واصلا كي ندير لها العظام مازال ماشي وقت الغداء، في وقت الغداء وندير لها العظام باش تجي سخونة. هيا وجيت لهنا للكسره، زدت خرجت الكسرة تاعي للحوش، حطيتها شعلت الطابونه، حطيت الطاجين سخن، المزية الطاجين تاعي الله يبارك خفيف في ساعة يسخن، و même الطابونه الله يبارك اخيتي الله يبارك قاويه ما شاء الله النار تاعها الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هيا خيتي سخنت الطاجين بديت نطيب، جاوني ثلاثة خبزات وقرص، الاغلبية ندير ثلاثة خبزات وقرصه، نكيل ثلاثة بهذيك تاع الزبدة البنات، هذيك تاع لابيل تاع 500 غرام، هذيك نكيل بها هذيك تاع 500 غرام، ندير 3 كيلات معمرين مليح، يجيوني 3 وقرصه. يا اختي شوفوا كي عادت السميد شوية سمر، شوفوا الكسرة كيفاش جاتني لونها احمر، انا ال couleur تاعها عجبني هكا، انا جيت شهي يعني، والبنه بنينه، السميد هذا بنينه البنات، شوية سمر برك بصح بنين. و même حقا ما قلت لكمش، شفتوا في العجين ساهل والله ما يتعبك في العجين، ساهل ماهل. المهم هاني نقرص منه ونخبز منه ونطيب منه ونصور الحباباتي منه. هذه خدمة المرأة، فضت والله ما تفض، نفض أنا وياكم والخدمة هذه ما تفضتش خيتي. المهم معليش الحمد لله، غير تكون الصحة برك ونقدروا نوقفوا ونخدموا، غير تكون الصحة خيتي وتقدري طيبي كسرة سخونة وريحة الكسرة تدور في الدار، ويجي ولادك مروحين من القراية ولا من الخدمة، ولا راجلك يجي مروح من الخدمة يجي داخل يشم ريحة الكسرة، الله الله ربي يديم علينا النعمة، ولا يشم ريحة الكسكسي ولا ريحة الطياب، الله الله، وانتي واقفة تدوري تنورة في دارك والكلاكات تاعك شلق شلق شلق، ها وانتي هاك ناشطة وشعيراتك ممشوطين ومفحفحة روحك بالروايح، ومصليه صلاتك اخيتي الصباح، ومصليه وقاريه الورد تاعك، وراضيه على روحك وربي سبحانه وراضي عليك. الحمد لله يا ربي اللي رانا كيما يقول لك لاهيين في روحنا وما لاهيينش في الناس. البنات نوصيكم الهاو في عماركم، الهاو في عماركم، تلهاو حتى في عربي خيتي، عيشي حياتك تمتعي ورضي بالشي اللي كتبه لك ربي، وفي الامان. اي عاودوها، وفي الامان. والله يا البنات غير نحب نشيخ معاكم ونضحك معاكم. عندي بزاف ما شيختش اخيتي، جاتني من مرضى المرضى قراجمي قرزيه في حاله. على بها البنات الفيديوهات تاع اليوم اللي فاتوا قصار، والله ما نقدر نهضر بزاف. اليوم بديت نشوف وجه ربي من ذاك الكاليتوس اللي بخرت به، وذيك التيزانه اللي شربتها، ودرت للزيت عفوا الزيت زيتونه بالسكر glacé، قالت لي عليها المتابعة هذه اللي يعطيك الصحة هذه. اخيتي بديت نشوف وجه ربي. هاني طولت الفيديو، هذا الفيديو تاع اليوم 16 دقيقة. ان شاء الله الفيديوهات اللي جاية اكثر، 20 24 25. بركة انتم ما تبخلوش عليا بال j'aime، كثروا لي التعليقات. شوفوا الله يبارك الكسرة، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. روح يا سمسومه، الله يعطيك صحتك ان شاء الله. ان شاء الله السمسومه ديما واقفة زي النواره، ان شاء الله السمسومه ديما واقفة زي اللبه، ان شاء الله السمسومه ديما زاهيه ومزاهيه على المتابعات تاعك والناس اللي حبوك. ان شاء الله ديما واقفة ومعمره دارك يا النواره. قولوا امين. كاش لقيتي وحده تشكر روحها كيفي، اما لا كونوا كيفي، لازم كل تكونوا كيما سمسومه خيتي. ليه طيحي في ال moral لعمرك ومكشرده وقاتله روحك؟ هيا نحي علينا الطاقة السلبية، نوضي ديري لي j'aime، كثري لي التعليقات، اشتراك في قناتي، واستنيني في الفيديو الجاي.